بأول شهر من الثورة عرفنا عن 300 حالة توقيف، يعني تقريباً 10 حالات كل يوم. غيدة فرنجية محامية، رئيسة المفكرة القانونية وعضو بلجنة المحامين للدفاع عن المتظاهرين. بأول شهر من الثورة وثقت اللجنة توقيف 300 شخص على أثر المشاركة بالثورة، من ضمنهم كان في 12 قاصر على الأقل. معظم هدول الأشخاص تم إطلاق سراحهم ب 24 أو 48 ساعة من توقيفهم، ولكن في بعض مجموعة من الشباب 11 شخص موقوفين بقضية استراحة سور. يلي تم إطلاق سراحهم من المخافر في احتمال أنه يتم استدعائهم لاحقاً على المحاكم لحتى تتابع المحاكمات ضدهم. في جزء من هذه التوقيفات صارت بشكل عشوائي، أي القوى الأمنية والعسكرية وقفوا عدد كبير من الشبان اللي كانت موجودة بساحات التظاهر، وفي بعض هذه التوقيفات صارت بشكل غير قانوني لأنه ما استندت على قرارات قضائية وما صارت بحالة الجرم المشهود. معظم الأشخاص اللي توقفت خلال هذا الشهر ما بتعرف شو هي سبب توقيفها وما توجه لها بعد تهم رسمية. في تهم رسمية توجهت ل 51 شاب بقضية استراحة سور واتهموا بالسرقة وبالتخريب، وفي أحد الشبان يلي اتهم بأنه سرق من محلات البوما. الناس يلي توقفت انفتح معها محاضر وانسألت أسئلة حول دوافعها ليش عم بتشارك بالتظاهر، وحول الاشتباكات اللي ممكن صارت مع القوى الأمنية أو مدى الذنب برئيس الجمهورية أو مدى انتقاد الجيش. بأول شهر من الثورة وثقت اللجنة بشكل أساسي 4 أنواع أساسية من الانتهاكات، وأغلبيتها كانت من قبل الجيش ومخابرات الجيش وقوى مكافحة الشغب. أول انتهاك كان اعتماد أسلوب الخطف ببعض التوقيفات، ففي أشخاص تم استدراجهم وتوقيفهم خارج حالة الجرم المشهود ومن دون إذن قضائي، ولا هن ولا عيالهم ولا المحامين كانوا عارفين هن وين محتجزين ومين السلطة اللي محتجزتهم. ونحن لليوم وثقنا 76 حالة عنف وتعنيف بحق المتظاهرين. بساحات التظاهر شفنا حالات تم فيها الاعتداء على المتظاهرين من قبل مجموعة من العناصر الأمنيين، انضربوا على كل أنحاء جسمهم، على راسهم، على إيديهم، على إجريهم، وأيضاً شفنا استخدام للهروات على المؤخرات واللي أخذ طابع تحرش جنسي. نتج عن هيدي الاعتداءات إصابات كتير خطيرة، في ناس بقيت فترة كتير طويلة بالمستشفيات، وفي ناس أصيبت بعاهات دائمة، في ناس جبروهم يضلوا واقفين على إجريهم، ما عطوهم مي، ما عطوهم أكل، ووجهوا لهم الشتائم وشككوا بدوافعهم ليش عم يشاركوا بالمظاهرات، وفي أحد الأشخاص جبروه يقول إنه هو حمار. ومن ضمنها ما انسمح لهم انه يتصلوا باهلهم ليقولوا لهم هن وين، ولا انسمح لهم انه يقابلوا محامين، تم تفتيش تليفوناتهم من دون اذن قضائي، وايضا في بعض الحالات وقعوا على افاداتهم من دون ما ينسمح لهم انه يقروها ويطلعوا عليها قبل ما يمضوا عليها. عرفنا بتوقيف شخص بقضية مقتل الشهيد علاء أبو فخر، وعرفنا بتوقيف أحد المدنيين يلي اعتدوا على المتظاهرين بمنطقة جل الديب، ولكن لغاية اليوم ما تم توقيف أي حدا بقضية مقتل الشهيد حسين العطار أو بالاعتداء على الرينج وعلى وسط بيروت ب 29 تشرين الأول، أو بحق الأشخاص يلي أجبروا بعض المشاركين بالثورة على إصدار فيديوهات بيعتذروا فيها من انتقاد رموز السلطة.